السلام عليكم، اهلا بيكم في فيديو جديد معانا. هنبتدي نحفر في الفيديو دوت على الصدف البحري ونلونه ونعمل له قاعدة من الخشب، وهتشوفوا المنتج في نهاية الفيديو ان شاء الله يعجبكم. بس قبل ما نبدأ بشرح الفيديو، عايزين نعرف كم واحد مهتم بنوعية الفيديوهات ديت. يا ريت تكتبوا لنا في التعليقات. لو لقينا ان في طلب كتير ان احنا نستكمل نوعية الفيديوهات ديت ان شاء الله هنكمل برضو حفر على الصدف في فيديو تاني، وهنستخدم الاداة اللي بنحفر بيها اللي هي الدريمل، نحفر بيها على الخشب ونحفر بيها على الحجر ونحفر بيها على الازاز ان شاء الله. في البداية احنا طبعا عايزين هنعمل تعريف صغير بالجهاز اللي احنا بنستخدمه. هو جهاز ميني دريل او في بعض بيسموه دريمل. هو جهاز بيستخدم في الحفر على المواد الصلبة. طبعا بيجي معاه بعض الادوات الصغيرة، كل اداة لها استخدام. في منها اللي بيستخدم في الحفر على الخشب، يستخدم منها برضو الحفر على المعدن والحفر على الحجر والحفر على الازاز. احنا هنا بنعمل تصميم بالقلم الرصاص، تصميم بسيط جدا هنشوف شكله دلوقتي. ده التصميم النهائي اللي هنبتدي خلاص نستخدم عليه اداة الدريمل علشان نحفر. احنا هنا بنستخدم اداة صغيرة بتستخدم في الحفر على المواد الصلبة، زي مثلا الصدف اللي في قدامنا دلوقتي او الحجر. ظهر قدامنا في الشاشة دلوقتي الجهاز الميني دريمل اللي احنا بنستخدمه. بنستخدم زي ما قلنا في المواد الصلبة زي الحجر او الصدف زي اللي انتم شايفينها دلوقتي. طبعا بيجي منها احجام مختلفة. ده الحجم الصغير علشان اقدر احدد بيه بدقة الاجزاء الرئيسية في الصدف، سواء كانت الخطوط الرئيسية اللي بنعملها دلوقتي او الكيرفات. وهنستخدم اداة تانية عشان نحفر اماكن الدوائر الصغيرة. طبعا هي الاداة سريعة، غير ان انا كمان مسرع الفيديو 200 اكس، لكن الاداة نفسها سريعة وحفرها سريع سواء كان على الحجر او على الصدف. هنا غيرنا الاداة نفسها علشان اقدر اعمل الثقوب اللي هي بالشكل الدائري زي ما انتم شايفين كده. لو هنا استخدمت نقاط من المية، نقط من المية تنزل على الصدف، ده هيبقى افضل بكتير. هيساعد في ان الثقب هيبقى اسرع وهيبقى ادق. الحواف بتاعته هتبقى ادق، وفي نفس الوقت هيبرد الاداة نفسها لانها بتسخن جامد جدا مع الحفر، وده بيخلي كفاءتها على فكرة بتقل. اما مع المية هتبقى افضل بكتير، وكمان مدة ان هي تعيش في مدة اطول هيبقى احسن. طبعا انا هنا بحدد بس الاماكن الدوائر اللي انا هستخدمها. يعني الاماكن اللي هي الدايره دي كلها بحدد كل الاماكن في الصدفه، وبعد كده هبتدي اخرمها بالكامل. هنا الشكل لحد المرحله اللي احنا وصلنا لها. طبعا لسه طبعا مش دي المرحله النهائيه، لسه في بعض الحاجات هتتعمل. تابعونا في الفيديو ان شاء الله عشان تعرفوا المنتج النهائي. هنا بنكمل الحفر الثقوب الدائريه اللي احنا ابتدينا نقلل السماكه بتاعتها او نخليها عامله نتوء لجوه شويه. هنا غيرنا الراس، بتبقى اقل سماكه، حجمها صغير جدا ديت علشان نعمل بيها الاماكن الدقيقه، وكمان تكون الحواف بتاعتها مش مشرشره زي التانية. لو استخدمنا الراس اللي قبل ديت مش هنعرف نعمل بيها الحواف دي كويس. طبعا يفضل لو احنا هنحفر على الصدف البحري نختار تصميم يكون مخدوم كويس. يعني التصميم اللي انا عامله دوت حاجة سريعة كده بس علشان يوضح فيه الحفر على الصدف وازاي نستخدم جهاز الدريمل في الحفر عليه. هنا طبعا الأداة أكبر،
بحيث ان هي تشيل طبقة من الكلس اكبر وتساعدني ان انا اعمل التجويف دوت اسرع. وهنغيرها بعد كده بعد ما نقلل السماكة في الاماكن اللي احنا بنحفر فيها دلوقتي، هنغيرها بأداة تعمل ازالة للجزئية ديت اسرع كمان. احنا غيرنا دلوقتي الراس، بس لو نلاحظ حاجة مهمة جدا ان الراس ابتدى يتكون عليها طبقة من الكلس بتاع الصدفة. يفضل ان انا انضفها او ان انا امررها على مية وفرشة بعد كده، يعني احط فيها نقطة مية وبعد كده اخليها تشتغل على فرشة بحيث تشيل كل اللي فيها دوت، ان كفاءتها بتقل مع الوقت، بالاضافة كمان انها بتسخن جامد جدا. زي ما احنا شايفين هي الثقب ما بيبقاش بسهولة قوي، يعني لازم نبتدي ان احنا نحرك الأداة نفسها فوق وتحت او يمين او شمال لحد ما تبتدي تثقب اول جزئية، وبعد كده ايه خلاص يعني الموضوع بيبقى اسهل بعد ما بتبتدي تثقب الجزء الاول. بقية الخط نفسه او بقية المستطيل بنشيله بعد كده بسهولة. يعني زي ما احنا شايفين كده في الاول بس بتبقى الموضوع يعني اصعب شوية، وبعد كده بنمررها جوه الثقب دوت وبيعمل المستطيل. دي الخطوط اللي في اعلى الصدفة. طبعا انا لو زودت ايدي شوية هقطع الصدفة بالكامل. ليه؟ لان الاداة ديت حادة جدا وكمان سريعة، يعني هي بتستخدم في تقطيع الحجر. يعني انا ممكن ان شاء الله بعد كده في الفيديوهات التانية هتشوفوا ازاي بنحفر على الحجر وبنعمل عليه اشكال واقعية جدا. هيبان معانا دلوقتي الشكل النهائي للصدفة اللي هنبتدي بعد كده نلون عليه، وهنستخدم نوع من الالوان جميل جدا. شوفوه معانا اللون دوت مشع، نقدر ان احنا نلون بيه اي حاجة، ولو سلطنا الضوء عليه فترة معينة وبعد كده طفينا الانوار اللون ده بتبتدي يشع. ده الشكل النهائي للصدفة زي ما احنا شايفين. طبعا هو دوت رسم سريع وفي نفس الوقت كمان حفر سريع، لكن اللي عايز يعمل حاجة بدقة اكتر يعني هتاخد منه وقت. هنا هنجيب ستاند صغير ونبتدي بس نصنفره قبل ما نعمل له عملية الدهان. هنا هنحدد السنتر بتاع الخشبة علشان نعمل عليها ستاند صغير او قطعة من الخشب صغيرة، هيبتدي يتركب عليها حتة ازازة صغيرة كده تبقى شكلها جميل وتحط عليها الصدفة. يعني دي كده القاعدة بتاع اللي هتتشال عليها الصدفة. الراس اللي احنا بنستخدمها دلوقتي هي راس في الحفر على الخشب. طبعا زي ما احنا قلنا الدريمل احنا بيستخدم في الحفر على حاجات كتيرة جدا دلوقتي، بس كل حفر ليه رؤوس معينة. يعني زي ما احنا شايفين العلبة الازرق في اسود دي مجموعة من الرؤوس بتستخدم في الحفر على الخشب. وان شاء الله لو انتوا حابين ان احنا نعمل فيديو بعد كده لكل الادوات اللي بتستخدم في الحفر على الخشب والحجر والازاز والبلاستيك، اكتبوا لنا في التعليقات وممكن نعمل فيديوهات مخصصة للادوات الصغيرة ديت وازاي نشتريها وبكام تمنها. يعني تقريبا احنا كده عملنا الثقب كويس اللي هتبتدي عليه القاعدة الصغيرة ديت. هنلزقه وبعد كده نكمل شغلنا، وتابعونا للنهاية علشان تشوفوا الشكل النهائي هيطلع ازاي. احنا هنحول الصدفة دي بالكامل زي ما انتم شفتوا، احنا حولنا جزء كبير منها من شكلها الاساسي بعد الحفر، لسه كمان هنغيرها بعد الالوان.
دلوقتي احنا لزقنا حته الخشب الصغيره ديت في الازازه، بس لان الصدفه بيبقى ليها سن مدبب، السن دوت ما بيتوافقش مع الازازه بالطريقه ديت وهي ملزوق جواها الخشبه، فلازم نحفر الجزء الصغير دوت علشان الجزء المدبب اللي في اسفل الصدفه يستقر في الجزء دوت كويس. شايفين الاحتكاك بيعمل ايه مع الرؤوس بتاعه الدريمل؟ بيعمل زي دخان صغير، لانه فعلا لو احنا كملنا اكتر ممكن يتحرق الخشبه اللي في ايدينا اللي احنا بنحفر فيها دي، ممكن يحصل لها احتراق اكتر في الجزئيه دي. احنا هنا استبدلنا الراس ديت مناسبه في الحفر على الخشب. زي ما احنا شايفين دلوقتي بنشيل جزء من الخشب اللي جاي في نهايه الازازه عشان يستقر عليه الراس بتاعه الصدفه. يعني اعتقد ان كده كويسه، والصدفه تستقر بدون اي مشكله بعد كده، او ان هي تقع بسهوله من على القاعده دي. احنا بنلزقها بالسوبر جلو او بالامير. هو اللزق دوت يعني عشان اللي عايز يجيبه هو رقمه 110. احنا كده تقريبا خلصنا مرحلة مهمة جدا، الستاند اللي هتبتدي تتحط عليه الصدفة. بس الستاند دوت لسه هيدهن بزيت التك زي ما قلنا عشان يغير اللون بتاعه، ولسه الصدفة نفسها هندهنها بمجموعة من الالوان جميلة جدا هتفرق مع الشكل النهائي بتاعه. ده زيت التك اللي احنا بنتكلم عليه. شايفين؟ شوفوا دلوقتي معانا هيغير اللون ازاي، بيدي فخامة شوية للخشب. بس طبعا اللي حابب ان هو يستخدم زيت التك هو ليه طريقه في الاستخدام، ان احنا بندي الوش الاول ونسيبه لحد ما يجف. ممكن يوصل معانا يمكن اكتر من 5 ساعات واحيانا 10 ساعات كمان عشان تجف الطبقه الاولى دي. لذلك كمان اللي هيدهن بزيت التك يحاول ان هو ما يسيبش اي بواقي من الزيت، لان دي بتتكتل وبعد كده خلاص ما بيبقى شكلها وحش. زي ما احنا شايفين بنمشي الفرشه بحيث ان هي تشيل كل الزوايد اللي موجوده من الزيت على الخشب. احنا تقريبا كده وصلنا ان الخشبة تبقى شكلها كويس مقبول نوعا ما. نقدر بعد كده ان احنا نلزق عليها الصدفة او نلون الصدفة وبعد كده نلزقها عليها. اللون دوت الاصفر ركزوا في الالوان اللي احنا بنعرضها دلوقتي والارقام بتاعتها، بحيث اللي حابب يشتريها عن طريق النت يبقى عارف الرقم بتاعها. طبعا كل نوعية معينة او ماركة معينة ليها ارقام محددة، بس اللون الاصفر تحديدا اللي احنا بنستخدمه دلوقتي دوت لو وجهنا ضوء بكشاف او بحاجه ضوءها شديد شويه وبعد كده طفينا النور، اللون دوت بيشع. وهتشوفوا معانا في اخر الفيديو صوره للصدفه بعد ما وجهنا عليها الكشاف وبعد ما طفينا النور وشوفنا الاشعاع بتاعها هيبقى عامل ازاي. طبعا هو تمن الالوان دي كلها حاجه بسيطه جدا، يعني لا يتعدى 2 دولار على النت. نستخدم اللون اللولي دوت. انا اللي خلاني استخدم اللون دوت لان في بعض الصدف او المحار بيجي بنفس القلب بتاعه نفس اللون دوت، فبصراحة اللون دوت بيدي جمال للصدف حلو جدا. انا حبيت ان انا ادي اللون دوت للصدفة ديت. طبعا هو في صدف مخصوص بيجي اللون ده طبيعي فيه، طبعا بيبقى اجمل كمان من اللون كده، بس ده يعني بيدي نفس الاحساس تقريبا اللي احنا محتاجينه.
طبعا اللون البرونزي دوت او الذهبي، انا اللون دوت ما عرضتوش في الاول، بس بعد ما ابتديت ان انا اشتغل حبيت ان انا اجربه على الصدفه وطلع حلو جدا، وانا مصورتش الجزئيه ديت. اللون دوت برضو من الالوان الفخمه، وحسيت انه فرق جامد جدا مع الصدفه. حتى انتوا لاحظوا يعني شكل الصدفه دلوقتي لما حددنا فيها الخطوط الرئيسيه بقى شكلها عامل ازاي. خلاص بقى مرحلة ان احنا هنلزق الصدفة، وتقريبا كده خلاص يعني احنا خلصنا المنتج النهائي. شوفوا بقى شكلها بعد ما وجهنا الضوء برضو عليها هيطلع عامل ازاي. ادي شكل النهائي. احنا يعني حولنا الصدفة العادية لحاجة يعني فنية، ما نقدرش نقول ان هي تحفة فنية الا اذا كانت دقيقة جدا في عملية الحفر، والتصميم يكون مميز جدا. بس الفيديو هو مجرد توضيح ازاي نحفر على الصدف البحري. ده الشكل النهائي للصدفة بعد ما حفرناها وضفنا عليها الالوان. هنشوف اللون، الصورة الأخيرة ديت بتشع بسبب اللون الأصفر اللي احنا ضفناه، بس طبعا الإشعاع دوت بعد ما بنوجه إضاءة قوية عليها ونطفي النور بعد كده. يا ريت لو عجبكم الفيديو تدعمونا بشير وسبسكرايب للقناة ولايك للفيديو، وادونا تعليقاتكم ضروري هل عجبكم الفيديو ونكمل في السلسلة ديت ولا لأ. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.